السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم حبايبي طلاب الصف الرابع؟ اليوم يا أبطال بدنا ناخذ بال English الوحدة 12، كثير إن شاء الله وحدة سهلة وبسيطة. يلا خذوا نفس، دايما اهدأوا، دايما استرخوا، كثير درسنا سهل. تابعوا معي شو ما بكتب اكتبوا واحفظوا الكلمات اللي بحكي عنها. It is 7 and a half. شو يعني it is 7 and a half؟ إنها 7:30. شو يعني ماتش؟ يعني وصل. و listen نستمع. بدنا نوصل ونستمع. شو بيحكي هون؟ طلع what's the time يعني ما الوقت. وهون بتقول له it's 12 and a half، إنه 12:30. هاي الساعة وصلوها بشو؟ ب12:30. يلا بدنا نسمع مع بعض ونشوف شو الكتاب بيحكي. Track 23. What's the time? It's 6 o'clock. It's 10:15. It's 3:30. It's 7:45. طيب هاي هي المقدمة، نطلع على ال track الثاني. يلا. Track 24. A. It's 12:30. B. It's 3 o'clock. C. It's 11:15. D. It's 10:30. E. It's 6:45. بهاي الطريقة كل واحد فينا بده يعرف يقرأ الأرقام صح؟ هاي بنقول 11:15 3 10:30 بهاي الطريقة. يلا read بمعنى اقرأ، listen استمع، and circle ودور. يلا اقرأ واستمع وندور، وخلينا نشوف مع بعض يا حلوين شو بده يصير. يا 25. Track 25. A. It's 12:30. B. It's 4 o'clock. C. It's 11:15. D. It's 7:45. E. It's 8:30. F. It's 1:15. Okay تمام. بهاي الطريقة. ايش معنى it is؟ انها 12:30 يعني 12:30 و30، هيك معناها. It is 4 يعني انها الساعة 4، وكلياتهم بهاي الطريقة. Say قل، يلا قول معي what's the time يعني ما الوقت. يلا احكي ما الوقت، بتقول it's 4:15 إنه 4:15. هاي 4:15. شو هون ال what's the time؟ It is، هاي بقول هون it is 2:30. هون it is شو بنحكي لها؟ هاي 7 o'clock. هاي شو بنحكي لها؟ It is 8:45 45. وهون يا أبطال it is 3:45 يعني إيه 3:45. اللي ما بيعرف يقرأ الساعة بيجيب الماما والبابا بيعلموا كيف يقرأ الساعة. هون أنا مش ما أقدر أخليكم تقرأوا الساعة، مش موضوعي. إذا ما بتعرف تقرأ الساعة خلي الماما والبابا يعلموك إياها. يلا read بمعنى اقرأ، and و match وصل. يلا كلنا أبطال في الأرقام. يلا 3:15 3:15. وين 3:15؟ هيا هون. 11:30 11:30، هي 11:30. 7 o'clock يعني الساعة 7، هي الساعة 7. 2:45 يعني 2:45، هي 2:45. 4:15 هي 4:15. وبعدها يا أبطال نجيلكوا لون تاني. 12 o'clock يعني الساعة 12، هي 12 o'clock. وآخر شي يا أبطال شو بتضل؟ 8:45، هي هون بتتوصل بهذا الشكل. كلنا بنعرف نقرأ الأرقام. يلا read and draw بمعنى اقرأ وأرسم وسيقول. يلا نقرأ ونرسم نقول. يلا 7 o'clock هاي رسمتها هيك. يلا 10:15، طلعوا 10، هاي هون بنحط العقرب الصغير على 10 الأحمر، هيو 10 و15 يعني 15 دقيقة، كل واحدة 5 دقائق، هاي 5 10 15، هاي العقرب الطويل هون، الأزرق الطويل، الأحمر القصير. يلا هون بنفس الطريقة. 4 هاي 30، هاي عندي ال4، هاي ال4 طبعا قصير بده يكون، هاي 4 و30 يعني 30 دقيقة، هاي هون لتحت بتكون 30 دقيقة يعني على 6. نطلع هون يا أبطال على 11:45، هاي 11، هاي 11 على ال11، و45 هي 45 هي 45 هون. نيجي نطلع 12:15، هي 12، هي الساعة 12:15، 12:15. اللي بعديها 9 o'clock. يلا 9 o'clock، وين ال 9 o'clock؟ هيها هون واحدة، والتانية ايه على 9، على 12، يعني الساعة 9 هيك معنى 9 o'clock الساعة 9. هون بيكون على 12 وما بيكونش في دقائق. ديروا بالكم يا حلوين، إذا أنت مش فاهم الساعة خلي الماما أو البابا يفهموك إياها. Read, listen and circle. اقرأ، استمع ودور. يلا نقرأ ونسمع وندور شو بده يصير في المحادثة. يلا تابعوا معي. Track 26. What's the time? It's 12 o'clock. It's 11:15. It's 9:30. It's 5:45. What's the time? It's 1 o'clock. It's 4:15. It's 8:30. It's 2:45. طيب طلعوا معي هون. Track 27. When does school start in Britain? هاي Britain في بريطانيا. It starts at 8:45. هاي 8:45. يلا تابعوا معي. When does school finish? It finishes at 3 o'clock. What about break? It starts at 10:45 and it finishes at 11 o'clock. When does school start in Palestine? It starts at 8 o'clock. When does school finish? It finishes at 1:30. What about break? It starts at 10:15 and it finishes at 10:45. طيب تمام. شو حكى هون؟ يعني المدرسة، شو يعني school؟ المدرسة. شو يعني start؟ تبدأ. وحكى من الفيديو انها على 8:45. هون ال school finish يعني تنتهي على على 3. ال break يعني الفرصة أو الفسحة بتبلش تبدأ على 11 على 10:45 و finish تنتهي على 11. وهون بنفس الطريقة. يلا listen and write، بدنا نستمع ونكتب ونشوف. open day يعني اليوم المفتوح. يلا واكتبي ببلش اليوم المفتوح وقتيش بيخلص. Track 28. When does open day start? It starts at 9:30. When does open day finish? It finishes at 1:45. When does acting start? It starts at 10 o'clock. When does acting finish? It finishes at 11:15. When does dance start? It starts at 2:45. When does dance finish? It finishes at 4 o'clock. هاي 4 o'clock. يلا say قل. When does art start؟ يعني متى الفن ببلش؟ يبدأ. متى يبدأ؟ بتقول it إنه start يبدأ at على 11:30. When متى ال art finish الفن ينتهي. وكتير بينتهي الفن؟ بتقول it finishes at 12:30 إنه ينتهي في 12:30. يلا write a match و say اكتب ووصل وقل. يلا بدنا نكتب ونوصل ونقول كل واحدة شو جوابها. هاي ال15 هي 10 زائد 5 أو 10 plus 5. 20 اللي هي 10 plus 10. هاي شو بنقول هون؟ 20. اللي بعدها 25. يلا 25 اللي هي 10 و10 و5، دور عليها، هي هون. هاي بنقول 20 وبنقول هون 5. اللي بعدها 30. يلا وين ال 30؟ هي 10 و10 و10 مع بعض، 30. اللي بعدها يا أبطال 35، هيها 35، هيها 35، هيها هاي كلها. اللي بعدها 40، هيها 40. ال 40 اللي هي 10 و10 و10، هيها 40. وآخر إشي يا أبطال هيها 45، هنقولها 45، 45، هيها ال 45. يلا write اكتب وخلينا نشوف. طلعوا بنقول dance الرقص، وكتير بلش start على 8 و finishes على ايه؟ على الوحدة. يلا نكتب اللي بعدها. شو هاي بنحكي لها؟ بي هاي بنحكي لها يا أبطال اللي هي music ولا ال party؟ هاي the party بتبلش، هاي starts بعيد من وراء at، وكتير بتبلش ال party 4:15، هاي at 4:15. إذا الخط مش واضح كبروا أو وضحوا الفيديو. وهنا بنقول it و finishes بننقل هاي finishes at، وقتيش بيخلص؟ at 6:15. اللي بعدها the match، هاي المباراة، وكتير بتبلش؟ هاي بنقول starts at 9:30 أو 9 and a half، يعني على 9:30. وهان بنقول it finishes at 11:30 وبتخلص على 11:30. The cartoon، فيلم الكرتون، هاي starts وكتير بيبلش الكرتون at 7:45، هاي 45، وبنقول هنا finishes at، هنا finishes at اللي هي 8:45 وبيخلص على 8:45. إذا الخط مش واضح جيب حدا كبير هو بيقدر ينقله، بيكون سهل عليه. Listen استمع and و write اكتب. يلا نسمع ونكتب في period 5. Track 29. The match starts at 2:45. It finishes at 3:30. The party starts at 6 o'clock. It finishes at 7:45. Basketball starts at 10:15. It finishes at 11:15. The cartoon starts at 9 o'clock. It finishes at 9:30. طيب طلعوا معي حلوين، يلا نتبع معه هون. Track 30. Mom, when does the football match start? It starts at 4:45 and it finishes at 6:30. What about the cartoon? It starts at 4 o'clock. When does it finish? It finishes at 4:15. When does the party start? It starts at 7:15. It finishes at 9:45. طيب هذا Oh, good. I can watch the cartoon and the match and then go to the party. طيب إيش هون حكى يا حلوين؟ حكى ال match start at 4:45، يعني اللعبة تبدأ على 4:45. The match finishes at 6:45، اللعبة بتنتهي على إيه؟ على 6:45. The cartoon starts at 4:15، الكرتون ببلش على 4:15 وبيخلص على 4:15. طبعا هنا خطأ، هاي صح. وكملنا بهاي الطريقة. يلا listen بمعنى استمع، and و write اكتب. يلا بنسمع ونكتب مع بعض ونشوف شو بده يصير. Track 31. I'd like to go to the basketball match. It starts at 4:15. It finishes at 5:45. When does the party start? It starts at 3:15. When does it finish? It finishes at 5:15. Can I watch the cartoon? It starts at 9:45 and finishes at 10 o'clock. طيب هذا يا حلوين كلياته بنفس المعنى، وكتير بيبلش وكتير بينتهي. يلا say قل، when يعني متى، the party الحفلة، start تبدأ. متى الحفلة تبدأ؟ بتقول it إنها start تبدأ على 1:45. When متى، the party finish يعني الحفلة تنتهي. متى الحفلة بتنتهي يا أبطال؟ It finishes at 4:15، إنها تنتهي على 4:15. طيب هون يلا write بمعنى اكتب. هون بنقول يلا هان على المعنى، شو يعني it start at 7:15؟ يعني إنها تبدأ على 7:15، على 7:15. يلا هون بنقول it، هاي بنبلش إنها finishes، هاي finishes، بعدها بقول at وبعدها بحط الرقم، هاي 8:45. شو يعني إنها تنتهي على 8:45؟ اللي بعدها يا أبطال يلا بنقول it، بعديها starts إنها تبدأ at 3 o'clock. اللي بده يكتب يكتب، واللي ما بده يكتب الإشي بيرجع له. يلا هون it finishes، هاي finishes at 30 أو 10، آسف 10:30، يعني بيخلص على 10:30، على 10:30. بعدها it starts at 6:45. شو يعني؟ إنه بيبلش على 6:45. وآخر إشي بنقول it finishes يعني هو بينتهي at 12 o'clock، يعني إنه بيخلص على على الساعة 12. طبعا o'clock حط الفاصلة يعني على الساعة. Write اكتب in your copy book في دفترك، اكتب في دفترك. اللعبة هاي the match starts at 2:30، اللعبة بتبلش على 2:30، it finishes at 4 o'clock وبتخلص على الساعة 4. Play بمعنى هنا العب. بهاي الطريقة حلوين، احفظوا الكلمات وتعود اقرأ الساعة واحفظ ال structure. تكوين الجمل. بنشوفكم إن شاء الله في درس قادم يا أبطال.